السلام عليكم جميعا ومساكم الله بالخير. يعني سؤال قبل فترة يقول لي يا محمد اشرح الفرق ما بين الايرباص. شنو الفرق ما بين المود اللي اسمه مانج والمود اللي اسمه سيلكتد؟ اول شيء السنابات هذه تخص اي واحد قاعد يدرس الايرباص الحين، اي نوع من انواع الايرباص، من 318 320 الى 380 380 اكبر طيارة، كلهم فيهم نفس البيسكس. واي واحد قاعد يدرس التايب ريتنج للطيارة هذه. غير هالكلام طيارة بوينغ أو أي طيارة ثانية سيسنا ما راح تفيده، لأن هاي معلومات تايب سبيسيفيك. أوكي. قبل أبلش وأشرح معلومتين على السريع. أنا حاليا عندي ستاند باي، فأي لحظة ممكن تليفوني يرن والسنابة تطفي وأروح أطير، فإذا صار ما صار راح أكمل بعدين. إذا مين وايل هالخمس 10 دقائق اللي بشرح فيها ما دقوا علي راح أكمل وياكم. أول شيء قبل أبدي أشرح شغلة بسيطة يا جماعة. الأوتو بايلوت سيستم في طيارة الإيرباص، اسأل أي طيار راح يقول لك إنه من يعني أعقد السيستم الموجود على الطائرة. طبعا الطائرة فيها أجهزة عديدة، يعني هذه الأوفر هيد بانل مثلا، في عندك الإضاءة، سيستم الإضاءة، سيستم التكييف، سيستم الضغط، سيستم الكهرباء، سيستم البنزين، سيستم الهيدروليك، سيستم الحريق. يعني أكثر سيستم الطيار يعني يستغرق وقت في بدايته لدراسة الإيرباص هو الأوتو بايلوت سيستم. ليش؟ لأن 90% من الطيران راح يكون على الأوتو بايلوت، فلازم تفهم الأوتو بايلوت عدل. على سبيل المثال هذا الأفكوم الفلايت كرو اوبريتنج مانيوال مال طيارة مثلا 330 ولا 340. شوفوا هني السيستم مال الطيارة هذه، كل الأجهزة، نافيجيشن، ليتات، لاندنج جير، ايسن، رين، هيدروليك، فيول. أكثر سيستم في صفحات تقراها سيستم الأوتو بايلوت. شوف يبدأ من صفحة 373 ينتهي أوتو بايلوت برنت انترفيس ينتهي 1281، يعني تقريبا 900 صفحة يتكلم عن الأوتو بايلوت، بس عن تفاصيل طبعا بالأوتو بايلوت. وعلى فكرة هذه بعد مو كل التفاصيل، هذه بس الشغلات اللي يحتاجها الطيار افكوم، لان في 3 انواع مانيوالات، في اي اف ام، افكوم، وفي اي ام ام. في واحد مختص بالمهندسين يتكلم عن البانلز والكمبيوتر والوايرات وتوصيلات الخ، وفي واحد الثاني هو الافكوم يشرح للطيار سيستم الطائره، يعني من وجهه نظر الطيار او لافاده الطيار يشرح سيستم الطائره. فكل شيء لما تقراه تحصله انه بالافكوم تحصل انه ميك سنس للطيار يعني. والاي اف ام هو اصغرهم يعني، لكن الاي اف ام هو البيسك انفورميشن من المصنع، يعني كتالوج السياره اللي بالجلاف بوكس مالتك، هذا الاي اف ام اللي هو المينيمم. بعدين يتوسع ويصير افكوم، ويتوسع ويصير اي اف ام، اي ام ام. طبعا الافكوم شوف 6144 صفحه للطيارات ال 330 340. المهم نرجع موضوعنا. انزين، دام ان موضوع الاوتو بايلوت في الايرباص طويل، انا ابي اشرح المانج والسلكتد باختصار. اوكي، يعني نلخصها في جملتين. المانج مود هي طريقه انك تطير الاوتو بايلوت الطيار الالي على كمبيوتر الطائره الاف ام اس. المانج مود يعني تخلي الطيار الالي يطير على البرمجه مالت الاف ام اس. السلكتد مود تطير الطيار الالي على المود او الطريقه اللي انت تبيها كطيار. فالمانج it's managed by the FMS by the computer. selected it's selected by the pilot. شنو يعني؟ انزين، شنو يعني هالكلام مع شويه تفصيل. الطياري قبل الاقلاع بساعه او 45 دقيقه الى قمره القياده، شو يسوي؟ اول ما يجي الطيار والطيار الثاني اثنيناتهم ياخذون كراسيهم ويبدون يعني شغلهم اللي نسميه احنا preliminary checklist و cockpit preparation. يشغلون الطيارة، اجهزتها، اعداداتها. واحدة من الشغلات اللي تاخذ 10 دقائق علشان تضبطها هو الاف ام اس، هذا اللي هو كمبيوتر الطائرة. طبعا يختلف شكله في ال 380 350، بس هذا تقريبا يعني فكرة الاف ام اس اللي هو flight management system، كمبيوتر الطائرة اللي يتحكم في ملاحة الطائرة والبرفورمانس واشياء اخرى. نركز اليوم على الملاحة. في كمبيوتر الطائرة هذا الاف ام اس، الطيار يحط خط الرحلة من ألف إلى باء، يعني بعد الإقلاع يحط الرنوي، بعد الرنوي يحط الاس اي دي، بعد الاس اي دي يحط الايروي اللي بيمشي عليه، الهاي واي اللي بيمشي عليه، بعدين يغير من هاي واي إلى هاي واي إلى أن يوصل
مكانه، مثلا خلينا نقول لندن هيثرو. ففي هذه الحاله مثلا في مطار لندن هيثرو باقي 7 ساعات على الوصول، من الاقلاع الطياره اوريدي مبرمج اللاندنج رانوي، فحاط مثلا متوقع على حسب الارصاد الجويه متوقع انه ينزل في مطار او في مدرج غربي، لان الهواء جاي مثلا من الغرب من الوست، فبالتالي يحط مثلا رانوي 27 ليفت ويحط الستار ويضبط الاف ام اس. بعد الاقلاع، بعد ما يقلع الطيار، يصير عنده الاوتو بايلوت، هذا البانل اللي تشوفونه هني فوق. هذه الاوتو بايلوت بانل بالايرباس طبعا ايضا تختلف شويه من 380 350 طيارات الحديثه، او 320 330 طيارات الاقدم شوي، لكن هذا شكل الاوتو بايلوت سيستم. الطيار او الاوتو بايلوت كنترول بانل، الطيار ممكن انه يطير مانج او سيلكتد. يعني شنو يعني؟ اذا بعد الاقلاع الخط اللي هو مبرمجه ما تغير، يعني برج المراقبه ما قال له غير خطك، ما في طياره عارضته، ما في احوال جويه، ممكن انه يضغط اوتو بايلوت ويضغط مانج. بهالحاله الطياره راح لين توصل لندن، راح تتبع اللي انت برمجته على فمس. يعني راح تطير بعد الاقلاع، راح تطير الاس اي دي هذه اذا كانت هذه اس اي دي، راح تطير السرعه المقرره في كمبيوتر الطائره، لان كمبيوتر الطائره انت تحط فيه كل شيء، تحط فيه الاقلاع، الرنوي، السرعه، الارتفاع، كل شيء. فبالتالي مجرد بعض طبعا الضغطات اللي الحين بشرحها بعد شوي شلون نتحكم فيه، بس مجرد الزر اللي تضغطه هني راح يتبع الاف ام اس. زين، انت طاير الحين مانج، طاير على الاس اي دي، فجاه قال لك مثلا كول ساين، مثلا خلينا نقول اي شيء كتاري 1 2 3 تير ليفت هيدنج مثلا 010. فانت مثلا في الحاله مثلا بهالهيدنج المعين، هالحاله لا تير ليفت هيدنج مثلا 230، وانت هني هيدنج 257 تير ليفت 230. فانت هني تغير من المانج، تغير سيلكتد وتخلي طياره تلف يسار. ليش؟ انه انت الحين طلعت من الاف ام اس روت بسبب البرج المراقبه. زين، برج المراقبه قال لك لف يسار، بعده برج المراقبه غير رايه، قال لك خلاص يبا نو ترافيك كونفليكت كتاري 1 2 3 ريزيوم نافيجيشن، او ارجع لي جو بروسيد دايركت تو هذه النقطه، مثلا خلينا نقول دلتا تانجو 260 1 اتوقع. اي، فهذه في نقطه هني دائره صغيره، انت رحت كذي يعني يو ديفييتد اون كورس، ناو كم باك تو كورس، لان في طياره كانت عابره، في اي شيء صار طارئ، انت تبي تغير اتجاهك الان، ترجع مره ثانيه الى مانج مود، فبالتالي ترد المانج اللي هو الاف ام اس يتحكم في خط الرحله. في احوال ثانيه تستخدم السلكتد، مثلا اذا كان في اجواء مثلا غيم، غيوم رعديه، الطيار الاف ام اس بروحه ما هو ذكي لدرجه انه يوخر عن الغيمه ويشوفها عوده مو عوده، كيمولا نمبس ولا نمبس ستراتوس ولا ستراتوس، لا. فانت كطيار هاي مهنتك، فبالتالي اذا شفت في غيم والخط هذا ما هو سليم انه بيدش في الغيمه، فبالتالي تطلب من برج مراقبه توجه الى يمين او يسار او اي مكان، فبالتالي تغير من المانج الى السلكتد. زين، فاشرح المودز الان. المودز اوف اوبريشن، ممكن تطير الطياره فيرتيكالي يعني فيرتيكالي ولاترالي بطريقه المانج وبطريقه السلكتد. شلون؟ خلني اشرح على الزرار هذا، وكل زرار شنو مهنته. ابدا في اليمين مثلا، هذه زر فيرتيكال سبيد. زين، شلون تعرف انه فيرتيكال سبيد؟ مكتوب هني في اس فيرتيكال سبيد. حلو، هذا الفيرتيكال سبيد هو سيلكتد مود، يعني ما يصير يكون مانج، لان الطيار هو اذا خليت بهالحاله شوف نقط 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 في الايرباص، النقط معناته انه don't worry it's managed by the FMS as per what you had programmed the system. It will fly the required vertical speed, the required heading, the required bank angle to manage the flight plan which you had programmed earlier before the flight. شرحت بالانجليزي بس اتوقع وصلت الفكره، لانها صراحه صعبه اترجم كل حرف بالعربي. انزين، انت الحين مثلا الطياره مثلا صاعده الى 5000، انت الحين على ارتفاع سي ليفل وصاعد 5000، فجاه شفت الطياره قاعد تستب، يعني مسويه وايد اوفر كلايمينج انت، وما تبي راحه الركاب، فممكن تحط فيرتيكال سبيد معينه هني وتسحب من هذه الزره او النوب اللي على اليمين هذه. بهالحاله the pilots had selected the vertical او climb mode, so it's been vertically selected. يعني الطياره مره ثانيه تقدر تطيرها بمودين، تقدر تطير فيرتيكالي ولاترالي. حلو، ففي هذه الدقمه مخصصه للسلكتد مود اللي هو الفيرتيكال سبيد او فلايت باث انجل. طبعا هذه موضوع ثاني، بس المهم انه احفظوا ان الحين هاي فيرتيكال سبيد. الدقمه اللي يمها هذه
او الزر اللي يمه هذا زر ممكن يكون manage وممكن يكون selected. يعني مرة ثانية قلنا هذا الزر بس selected، هذا ممكن يكون manage وممكن يكون selected. طبعا شوفوا هني خط وهني خط، هذه اللي على اليمين هذول يتحكمون في الارتفاع مال الطيارة، هذا vertical speed او flight path angle، وهذه طبعا open climb او climb. هني ايضا ندش بتعقيد ما بيعقدكم فيه، بس باختصار هذا الزر اذا طبعا كل الازرار اللي تشوفونها هني اذا سحبتها او ضغطها يعني they are both way operating، فيها مثل سبرينج او شيء، يعني الضغطه غير والسحبه غير. يعني all of these four switches I can pull them or push them. See here, push to level off. If I push it, it will level the aircraft. If I pull it, it will select a current vertical speed or pilot selected vertical speed. هذا الكلايم اذا ضغطت اي شيء، طبعا تضغطه ما عدا هذا اللي على اليمين، اي شيء تضغطه مانج يصير دقم شي مانج باي ذا اف ام اس، واي شيء تسحبه يصير سيلكتد. افهمها، شوفها يعني تخيلها كذي. if you pull it towards you it means selected by you the pilot، يعني I want to select you. if you push it يعني I push it to you the aircraft the FMS you manage it by yourself. اوكي، يعني اذا سحبتها لي لصوبي يعني لي انا قاعد اسوي selected mode. if I push it this means I manage I tell you to manage the mode، يعني you do whatever you want بس طير لي معود اللي انا مبرمجك اياه. حلوين. هذا قلنا الارتفاع، يتحكم بالارتفاع ايضا في طريقه من الطريقتين. اذا ضغطته اقول للطياره انت يرتفع الى 5000 على حسب اللي انا برمجك اياه. اذا سحبته اقول للطياره انا بخليك ترتفعين 5000 على حسب المود اللي انا ابي. طبعا في هذه الحاله اذا سحبت صوبك اللي راح يصير ان الثرست مال المحرك راح يروح to the maximum available climb thrust، والطائره راح تبدي ترتفع. يعني الطائره راح ترتفع it will pitch to maintain the speed giving the thrust. فهمتوا شوي تعقيد؟ اوكي. هاي هني شو الايرباص شوي عقدك في الموضوع، بس شوف اللي بيدرس تايب ريتنج للايرباص راح ياخذ وقته، خاصه اذا فول كورس تايب ريتنج فوق الشهر، راح ياخذ وقته في دراسه السيستم هذه. ويوم يروح سيميتر راح يدربونه، ويوم يطير بالطياره الصجيه راح يدربونه. هو سهل. الحين انت تسحب وتضغط وما تفكر فيها. يعني الحين مو تفكر هذا مود سيلكت، خلاص سوي شي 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 طق طق طق، يا تضغط يا تسحب على طول، لان خلاص صارت باخر يعني بمخك مسيفه. بس بالبدايه راح تفكر تبي سيلكت تبي مود، الحين شنو المود اللي تستخدمه، لان لكل فيز اوف فلايت ديفرنت مود. يعني لو صارت الحياه ايزي في مطارات طبعا كذي، يعني منها المطارات العوده انت بس تقول مانج مانج مانج، وبرج المراقبه فاهم ومرتب الطيارات كلهم في الطياره راح تطير مانج من غير شيء. اما لما تكون في مطار اللي ما تدري شنو تتوقع من برج المراقبه، ففي مطارات يعني مره يجيبك نازل يقول لك يلا انت الحين تهبط، مره يقول لا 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 الحين بدخل طياره قبلك، بعدين لا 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 تضيع انت. فيصير انت بين السلكتد والمانج، بين السلكتد والمانج طول الابروتش مالك، فيعتمد على المطار. انزين، فهذا قلنا يرتفع يتحكم في الارتفاع. انزين، شنو قاعد اصرخ؟ اوكي بقلل صوتي لان زين. هذيل الحين انا طوفت هذيل اللي على اليسار، هذا يتحكم في اللاترال موفمنت اوف ذا ايركرافت. زين، هذا فيرتيكال صعود ونزول، هذا يمين ويسار. حلو. طبعا هذه اذا ضغطته شوف لو تلاحظون شكله كأنه شكل نافيجيشن 8 مثلث، لو او يعني اتوقع شكله اتش اس اي، كأنه شكل الاتش اس اي بالطيارات القديمه. المهم ولو تلاحظون كلهم شكلهم غير، هذا غير عن هذا، هذا غير عن هذا. شوف هاي الدائره غير وهاي الدائره قصتها غير. ليش؟ يعني بالفيت ان الطياره ممكن انه مجرد ما يلمسه يحس، يعني إنه حتى هذه ترى على فكره شفتوا هذه النقط هني ليفل تشينج، هاي الكتابه ما كانت مكتوبه قبل، وصار حادث يمكن اذا لقيت الاير كراش انفستيجيشن ب 320 ان الطيار لخبط المود وحط مود بدال يحط اف بي اي حط فيرتيكال سبيد او العكس، فغلط الطيار، فانكتبت هني ليفل تشينج خط وانكتب هني فيرتيكال سبيد، لان الطيار لخبط هذه بهذه فياب العيد، خاصه كان طاير بالليل او شيء وما يشوف الجبال حوله، وطاحت الطياره بسبب خلل هني. وبعدين المهندسين لما يعني الطيارات الجديده الايرباص اللي قاعد يصنعونها من جديد عدلوا فيها الخاصيه هذه. نرجع حق محور حديثنا. هذا الهيدنج زين، اذا ضغطت قدام قلت حق الطياره يو مانج the lateral navigation، يعني الطياره بتتبع الخط هذا. اذا سحبته I go for heading، انا الف الطياره اتجاه بوصله يمين ويسار مغناطيسي او اتجاه ترو اذا كنت في البولر.
الاخير هذا وهو السبيد، السرعه. طبعا لو تلاحظ هني مكتوب سبيد، هيدنج، لاترال، هني مكتوب altitude، level change rate، يعني مكتوب فوق على الشاشه الصغيره هذه. هني السبيد، زين، سرعه الطائره. اذا انا ابي مبرمج، طبعا انت مثل ما قلنا الاف ام اس تحط فيه كل شيء، تحط فيه سرعه الاقلاع، السرعه ما بعد الاقلاع اللي هو الكلايمات، سرعه الكروز، سرعه الديسنت، الى كل شيء الجو اراوند، كل شيء تحط فيه. فاذا ابي طياره تشوف انا وين يعني تزيد السرعه وتنقصها على حسب ما انا حاطها، انا اضغط واشوف النقط هني، ادري ان الطياره هي تول مانجت. اذا ابي اغير سرعتي، مثلا مطبات جويه، انا مثلا سرعه الطياره 350 عقده ولا 300 عقده، ابي اقلل السرعه، او برج المراقبه قال لي زيد سرعتك، مثلا في بعض الريستريكشن، مثلا لازم الحق على الطياره، في طياره وراي فالحق على الطياره اللي قدامي عشان السيكونس مالنا، فاقدر اسحب وازيد. فهذه يعني ما اتوقع باختصار، اتوقع شوي طولت، بس الموضوع لا يعني شرح اكثر. بس انا اقول لك سناب او حتى باليوتيوب ما ينفع انك تقراها كلها، لازم تطير. هذه شغلات انت ما راح تفهمها الا لما تطيرها. فبالتالي احسن ان الان انت فهمت البيسك، انه في مودين، يا انه تضبط الاف ام اس وتضغط الدقم والطياره تتبع، او ان انت you select the mode as per ATC requirements or pilot discretion or weather or traffic etc. في شغله بعد ما تكلمت عنها، الدقم هذه بس مو مهمه بالمانج سيلكتد. هاي الدقم تشغل طيار آلي، هاي الدقم تشغل التحكم في المحركات آليا، هاي دقم ثانيه تحت، يعني ما هي خلينا نقول الشيء المهم اني اتكلم عنها الحين. 90% من الرحله راح تطيرها في المانج مود. ريكومندد من المصنع، من ايرباص، ان انت يوم تطير الطياره، يعني المصنع يحط لك ريكومنديشنز، يعني يقول لك انا تطير، انا اصنع لك الطياره واعطيك اي اف ام مانيوال او اف كوم، اقول لك شلون تطيرها. ففي الاف كوم والاي اف ام يشرح الطياره، يقول له بريفيربلي انك تطير كلها مانج. اول شيء لان الطياره عارفه البرفورمانس مالها واجراءاتها. ثاني شيء والاهم، less workload on the pilot. لا ننسى ان الطيار الآلي راح يكون شغال 98% من وقت الرحله تقريبا، 99% راح يكون طيار على طيار آلي. لكن الطيار هو اللي يراقب، هو اللي يتحكم، هو اللي يغير مسار الطيار الآلي. يعني على سبيل المثال هني محطوط 5000 صح؟ الطيار ما راح يرتفع ل 5000، الطيار راح يرتفع ل 40000 قدم، بس ارتفاع ما راح يكون كذي، يعني من الإقلاع إلى على طول ل 40000 قدم. لما تطير أنت مرات تلاحظ إن إحنا على 29 مدة يمكن نص ساعة، بعدين بعد نص ساعة أو أكثر صعدنا إلى 34000، بعدين 38000. ليش؟ لأن وزن الطائرة عالي، وغير وزن الطائرة اللي هو احنا نسميها performance، غير هذا في برج المراقبة restriction. بعض المناطق ما يصير ترتفع فوق ارتفاع معين، أو ما تقدر لأن في طيارة فوق اوريدي، لأن الأجواء فوق مزدحمة، خاصة بعض المناطق أوروبا، المحيط الأطلنطي، يعني ما في إلا هل كم ألف ميل وكل الطيارات هني. فلذلك الطيار لازم بد انه يتدخل ويراقب ويتحكم في الطيار آلي، يقول له ارتفع. فعشان انا ما اخلي الطياره ترتفع ل 40000 قدم على طول، I restrict the altitude، يعني I only set 5000، بعدين I only set 20000. so constantly، يعني اذا بجيب مجهر واشوف الجراثيم، اكثر بانل فيها جراثيم هذه، لان اكثر بانل الطيار يلمس فيها مده 7-8 ساعات لين يوصل، وبعدين الطياره تقعد بالارض ساعه تعبي مازيت، تنزل ركاب، يرد الطيار الثاني يلمس فيها لين الهبوط. فهذه يعني الطيار، فايرونيكلي هذه البانل الطيار يلمس فيها اكثر من السكان مال الطياره او الستيك، لان السكان الطياره بيستخدمها دقيقتين ثلاث بعدين يحطه وكله على الاوتو بايلوت. فعلى هالطاري يعطونا وايبس ننظف البانل قبل الاقلاع، اذا عندك وقت، طبعا ما عندك وقت تنظفه. زين، هذا بالنسبه الى المانج والسلكتد، وان انت اغلب الوقت راح تطير مانج. اتوقع وصلت المعلومه، ان شاء الله وصلت للي طايرين ايرباص. سوري تاخرت، انتم سالوا بسيف الاسئله عندي، متى ما عندي وقت بسولف عنها. كنت بسولف على موضوع الجاي اللي بسولف عنه، المفروض اسولف عنه الحين، الكلاودز، انواع الغيوم. انا اشوفها اليومين هذه الشمس الحين ما ينفع، اي اشوف انواع هذا الغيم مثلا، شنو نوعه وشنو انواع الغيوم. طبعا كل غيم على حسب، يعني يصنف على حسب موقعه في الاتموسفير، لو ليفل، ميد ليفل، وهاي ليفل. ان شاء الله اذا الموضوع الجاي راح يكون عن الغيوم.